زلوني قوم قوم. كنتوا تمثلوا مع بعضكم، تمثلوا احنا مرة وشيء. اسكت اي ماكش المنتج ما مريم مش في بلاصتي، في بلاصتي قابل. يا بنتي. ايش هو؟ ماكش المنتج ما يحب. مريم هاي. انا باش نعمل مقطع انا ومريم. مسرحية روميو وجولييت. شوف الكاميرا هذه، الكاميرا هذه معايا. هيا اسمع. لا باش نوريكم حاجة حلوة برشا. ان شاء الله مريم تمشي معايا. هيا. تفكروا قبل التمثيل في تونس كان فيه 70% تنهيد، وعندهم الفرح والحاجات الحزن كيف كيف، معناها كي الطعم بتاعهم في فرح تسمع. على كل حال ان شاء الله بالهنا وبالبركه. فتفينا كيف كيف. على كل حال هذاك حال الدنيا كيف كيف ما يتبدلوش. احنا باش نعملوا في الجو هذايا، ما راجل يسال في مرته صباح قامش طيب خامة ولا ما طيبتش، ينجم يعديو 3 ايام يقولوا في الحكاية هذه، راهي صعيبة برشا. صباح الخير يا جميلة. صباح الخير عزيزي. على كل حال المقدر كاين، مازال عندنا بني يا جميلة. ولد شكون كاين ساعة؟ المقدر كاين ولد شكون؟ ما فهمتش عليا شنو كيف يقلبوها هي راه تقول تعرف الجملة شنو هي؟ جميلة طيب القهوة خارج نختم، هذه هي الحكاية. فما بن. اما بالكلاسيك القديم تولي مازال عندنا بن يا جميلة. هي تجاوب او نصك انت. نمشي نشوف ونرجع نقول لك. راهي séquence لازم 4 ايام باش تكفي. على كل حال هذيك الدنيا صباح وليل اللي توفى. السكر مازال عندنا يا جميلة. وبالحزن total. اتو نمشي نشوف. شوف يا جميلة شوف، مازالت سويعة على المشي للخدمة ومازال عندنا وقت. ايه راهم اقوى ناس يتنادوا هذوك نتاع الراديو قبل، رانا مش نهبلوا عليهم. وبالنسبة للعمل خدمت انا، شاركت معاهم في عمل dernièrement، خدمت خليجي، ما خدمتش تونسي، خدمت خليجي وكان جو حلو برشا. بالحق كان، وخرجنا على النص برشا وشيخنا برشا و هاي مقطع من الخليج. من الخدمة الاخرى. من الخدمة الاخرانية. قول له احنا نحبوا الخليج. هاي. Voilà, alors je me rappelle le texte. انا نحب الخليج. هو الكلمة انا قالت له انا نموتوا على الخليج، نحبوا الخليج. ليه؟ سمعتوا ليه سمعتوا مع جميلة شيحي ونعيمه، سمعتوا بالخليج اللي باش يجي شي شركة جديدة؟ اي سمعنا. Donc نعيمه réplique تقول لها ليه هي l'improvisation اللي خرجت حلوة برشا وقت هي قالت لي احنا نموتوا على الخليج. اي voilà. قالت لي احنا نموتوا على الخليج. Voilà bravo c'est ça. قلت لها انا والله حياك الله. Attention moteur. نعاودوا هاي attention moteur. Ça tourne. Ça tourne. Action. انا نموت على الخليج. حياك الله، واحنا نموت على الخليج والله كيفك بالضبط، ولكن نموت على تونس وتضاريس تونس وجبال تونس وهضاب تونس. يزلوني في النص. سايبها هي موجود. لا هذه في النص ولا؟ لا هي improvisation في النص؟ هي improvisation باش المخرج شد. اسمع هذه في النص هو يقولها نعيمه الجاني. اي نعيمه الجاني معناها هو يقولها نعيمه الجاني. لا لا اسمع ونعيمه عليه ونعيمه لا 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 البهيم الثاني لا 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 قصة كنت تتعدى رمضان اش بيكم تذكر.